أصبحت جزء من المهارة العفوية بالنسبة له وهو يستعملها، ولا يظن أن هناك وراءها شيء. ودائما الرجوع إلى البدايات مهم جدا في كل فتح جديد. يعني إذا أنت عاوز تعمل فتح علمي جديد، من أهم المظان التي ترجع إليها هي بدايات هذا العلم، وتحدي البدايات هو الذي يقود إلى الفتح الجديد في العلوم. لكن الناس عادة لا يعودون إلى البدايات، فهذا مما يجعل هذا الحديث ذا أهمية. الأمر الآخر، على قلة الحديث عن الألف باء، إن كان عن الخط كفن وجماليات الخط الكتب كثيرة، لكن نحن حديثنا اليوم عن ألف باء تاسة حتى نكون واضحين. وعلى قلة الحديث عنها هي أخذت مجال واسع في الغرب، ومنذ القرن التاسع عشر يحضرني كتاب تايلر اسمه ذا ألفابيت، ثم عام 1946 مور هاوس أيضا ذا ألفابيت، ثم الكتاب الجامع الضخم من مجلدين لديفيد درينجر ذا ألفابيت. هذه العناوين الثلاثة موجودة في المكتبة الأوروبية وغيرها كثير، والمعنيون بهذا الأمر لغويون وآثاريون وعلماء أنثروبولوجي وغيرهم. طيب، هذه الدراسات الغربية حاولت أن تجد جذور الكتابة القائمة على الرسم، عدد محدود من الأشكال ليقابل به عدد محدود من الأصوات الصادرة عن الفم، وهذا العدد المحدود من الأصوات هو الذي يتكلم به الإنسان، ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء، كل صوت صادر من جزء من اللسان صور رسم معين ليقابل هذا الذي يسمى ألف باء. لكن دراسة الألف باء لا تنفصل عن دراسة الرسم عموما كممارسة تعبيرية بمداها هو يعبر بالرسم، سواء كان رسم حيوانات، رسم أشكال، رسم خطوط، رسوم لا نعرف المغزى من رسمها في الكهوف القديمة توجد. ولماذا في الكهوف القديمة؟ لأن الكهوف هي التي تحافظ، لكن الشيء الطبيعي أن في كل مكان مخلفات الإنسان القديم موجودة وفيها الرسم. والواقع أن هؤلاء الأفاضل الغربيون الذين درسوا ألف باء تاء ثاء مما نحتاج إلى الحديث فيه اليوم هو أن النظرة بقدر ما كانت محاولة جادة لأن تكون علمية، أدركها القصور من زاوية حرص أصحابها على منظور يمكن أن نسميه أيديولوجي، وهو أنه خلاصة الأمر أن الهجاء، طبعا ألف باء تاء ثاء تسمى الهجاء في اللغة العربية، الهجاء المستعمل في أوروبا يعود إلى اللاتيني وإلى الإغريقي، وأن اللاتيني والإغريقي يعود إلى ما يسمى عندهم في كتبهم النورث سيميتيك، اللي هي الكتابات اللي بتنتمي إلى الساميين الشماليين. طبعا كلمة الساميين أساسا يروج لها اليهود هربا من أن يقولوا إسرائيلي، وبعدين لما تأخذ كسامية إنه مقصود بها كل الشعوب الموجودة في شمال الجزيرة العربية، في الآخر تكتشف إنه هو بيتكلم عن
الإسرائيليين فقط في قرارة نفسه. فتعود إلى الخط الفينيقي، وهو المقصود بالسامي الشمالي، وهي الخط الفينيقي فيه أقدم أشكال الكتابات. طيب، هذا يكاد يكون إجماعهم، لكن من أين حكم على أشكال الحروف المستعملة في المنقوشات أو المخطوطات الفينيقية التي وجدت؟ كيف نحكم بأنها هي أقدم طريقة لرسم الحروف؟ بنوا أمرهم، وهنا جاء القصور، على أنه أقدم المكتشفات الأثرية الموجودة فيها نصوص في العالم ألف بائية، في نصوص كثيرة في الرسوم الموجودة فيها نصوص ألف بائية، أقدم المكتشفات إلى الآن فيها هذا الخط الفينيقي كألف باء. ده مذهبهم. ثم الفينيقي هم يعترفون أنه أخذ من الهيروغليفي المستخدم في وادي النيل قديما، لكن كيف خرجت ألف باء في عدد محدود من الحروف، وفي الفينيقي بالمناسبة 22 حرف فقط، كيف استخلص الناس ومتى ومن استخلص 22 رسمة شكل سواء كان تجريدي أو حيواني من الهيروغليفي المعروف أنه كان يجمع بين أشكال تجريدية وأشكال أشياء، شكل سمكة، شكل أسد، شكل كذا، شكل كذا، التعبير الهيروغليفي. وهم في عجب من أنه هذا الخط الهيروغليفي الذي ينسب إلى مصر عادة القديم، لماذا ظل حتى بعد ظهور تاريخيا هذا الخط الألفبائي، لماذا ظل يستخدم الصورة لكائن ما إلى جانب الصورة المقصود بها صوت ما؟ لأنه احنا عندنا الكتابة نوعين، إما تعبير عن فكرة، وإما تعبير عن صوت. يعني مثلا واحد سألك الغدا شنو، قمت رسمت سمكة، كويس. واحد تاني سألك الغدا شنو، قمت رسمت 3 أشكال، واحد تعبير عن صوت س، والتاني تعبير عن ما، والتاني ك، سمك، قرأ سمك وفهم من سمك أنه الغدا سمك. أو لو رسمت صورة أنه السمك. فهي الكتابة القديمة اللي وجدت إما كما قالوا هم تعبير عن فكرة اللي هي آيديا، فكرة سمكة، ويسموها آيديوغراف، أو فونو صوتية زي الساء ماء ك، هنا فونوغرام، آيديوغرام أو فونوغرام، خطين. وبطبيعة الحال بالنسبة لهذا التفكير افترضوا أن مرحلة الآيديوغرام سابقة إلى ذهن الإنسان من مرحلة الفونوغرام، وأنه الناس كلها عبرت بالصور للمراد، وبعدين فكرت إنها لا تعمل أشكال للحروف المنطوقة، وأنه فكرة الآيديوغرام بريميتيف، يعني عتيقة، بمعنى أنها أصبحت في فكر متخلف الآن. وهذا أول ما أريد أن أشير إليه في جوانب القصور في هذه الدراسات. الواقع منذ أن كانت البشرية وإلى اليوم الفونوغرام والآيديوغرام جنبا إلى جنب سائران. يعني
إذا أنت اليوم أمليت على إنسان قلت له أكتب 25 سيكتب كذا 25 إلا إذا فهم سيكتب 25 بهذا الشكل إلا إذا فهم أنه أنت تطرح عليه مسألة رياضيات حيقوم يكتب كذا. ده أيديوجرام وده فونوجرام. سنعمل لك 25 كتب بصات كل صوت من فمك خرج رسمة، هذه خ، هذه ما، هذه س إلى آخره. لكن لما فهم أن أطروحة رياضيات كتب 25. أول ما نأخذ على هذه الكتب أنها تجافت تماما عن الأشكال المستخدمة والموظفة في الرياضيات اللي هي الرمزيات، وهي دي ماشية متقدمة تقدم حروف الكلام. وغير إنه أنا عندي 10 أشكال فقط استطعت أن أعبر بها عن كل الأرقام، دخلت علامات للتعبير في على، ولما يقول لك 3 فتكتب كذا، في لا تكتب هكذا، لا تكتب فيه هكذا، وإنما تكتب هكذا. 4. لماذا؟ لأن الأمر لا يستقيم إلا هكذا. ولذلك لا يظن أنه محاولة الإنسان التعبير عن آيديا متكاملة برسمة هي قديمة ومتخلفة. هو محتاج إليها في لغة ومحتاج إلى تلك في لغة. بالنسبة للكتابة هما لغتان. هذه حقيقة أولى. الحقيقة الثانية الحق نلاحظها في افتراضهم أن الألف باء الموجودة كما قلت في الخط الفينيقي هي أقدم، لأن الموجودات الأثرية الملتقطة من أراضي سوريا ومن سيناء وكذا أقدم من أي موجودات أثرية وجدت فيها ألف باء. وهذا لا يدل كما لاحظ عدد من العلماء أنه بالضرورة أن هذا الشكل من الألفبائية هو الأقدم عالميا، فقط لعل هناك أشكال ما تركت مخلفات حتى تلتقط اليوم. يعني مثلا إذا الليلة في عنوان صحيفة مكتوب بالخط الحر العمل في الخمسينات القرن الماضي، وعنوان صحيفة مكتوب اليوم بالخط الكوفي اللي هو معمول من صدر الإسلام، وأنا وجدت الصحيفة الأولى تاريخ 1950 والصحيفة الثانية تاريخ 2014. هذا لا يعني أن هذا الشكل من الخط هو أحدث من ذاك، فنكون واضح. يعني الخط الكوفي أقدم من الخط الحر، ليس بالضرورة الموجودات الأثرية، لكن لا بد من تطوير رؤية علمية نحاول أن نصل من خلالها إلى كيف يخرج شكل حرف من شكل حرف آخر، كيف يخرج شكل حرف من شكل حرف آخر. أما التعويل على أن الموجود الأثري أقدم، وهذا شائع حتى من ضمن في الحروف المروية جريفيث لما حلله وجد إنه الحرف الواحد ممكن يكتب بأشكال شتى، فقام صنفه اولد ستايل ونيو اولد ستايل ونيو ستايل. يعني مثلا وجد في الخطوط المروية حرف الدال مكتوب كده، وجد ما يقابل حرف الدال مكتوب كده، فغضب بأنه هذا أحدث من هذا، لأن
الأحافير الأثرية اللي وجد فيها هذا النوع أقدم من الوجد فيها هذا النوع. دي مسألة مهمة في ملاحظته هو، لكن من ناحية حجة عقلانية لا يعني بالضرورة أن هذا الشكل استحدث بعد هذا الشكل، لأنه هذا وجد في نقوش أقدم أبدا. لا يقوم دليل علمي بأي حال من الأحوال، وسنلاحظ هذا في تحليلنا. طيب، المسألة الثانية، هم باتوا على قناعة من أن مسألة الألف باء هي يعني صناعة عالمية واحدة، أو الحقيقة ظاهرة عالمية واحدة. لا بد أن الحروف الهجائية المختلفة الأشكال بالنسبة للمكتشفات الآثارية في مختلف البقاع لا بد وأن لها أبا واحدا خرجت منه، لا بد أن لها أبا واحدا خرجت، أو رحم واحدة خرجت منها. فأين هذه الرحم الواحدة؟ كما قلت، هم أقنعوا نفسهم بأنه هذا الخط الفينيقي هو الرحم الأولى للألفباء في العالم كله. وسنعود قبل ما نخرج إلى هذا، لأنه هم ربطوا أنفسهم بحوض البحر الأبيض المتوسط، وأن الكتابة خرجت من حوض البحر الأبيض المتوسط. وهنا دي الرؤية اليورو سنتريك، ومحور حول أوروبا، لأنه حوض البحر الأبيض المتوسط هو معناه ربط شمال أفريقيا بأوروبا، وشرق البحر المتوسط بلاد الشام بأوروبا، لأنه عملت الحوض يونت واحدة. لكن أنا نبهت كثيرا وفي دراسات كثيرة أن الحوض الذي ينبغي أن ينظر إليه كوحدة ثقافية هو حوض البحر الأحمر. شواهد كثيرة في الخط، في الميثولوجيا، في العادات، في التقاليد، في الأشكال، في كذا، البلاد التي هي حول البحر الأحمر هي التي ينبغي أن ينظر إليها كوحدة واحدة. والأوروبيون في دراساتهم القديمة أحسوا بهذا، يعني كتابات قدام الإغريق بيأخذوا دائما حوض البحر الأحمر كيونت واحدة، من قدام الإغريق لغاية آخر كتاب الواحد قرأه في الأربعينات، بايلوت أوف ذا ريد سي. يعني ليه مثلا بريطانيا تصدر كتاب فيه جميع القرى والتساكن والشعوب والكذا الساكنة حول البحر الأحمر؟ لكن هذه الفكرة، مع أنهم شاعرين أنه شرق البحر وغرب البحر هي يونت واحدة، لكن لا يعمل هايلايت. وقبل أن أفوت هذه النقطة، الناس يقولوا والله البحر ده زمان كان ناشف، وده تعليل غير علمي أبدا، لأنه لما البحر ده كان ناشف الإنسانية ما وجدت على الكرة الأرضية. الذي أريد أن أنبه إليه أن البحار والأحواض المائية والمجاري المائية حيثما وجدت في الدنيا هي خير أسباب التواصل بين الناس الساكنين في الأطراف. أوسع بحار الدنيا المحيط الهادي، علم الأجناس أنثروبولوجي يقودنا إلى نتائج أن سكان جنوب شرق آسيا وشرق آسيا وسكان استراليا القدماء وسكان أمريكا القدماء هم أنثروبولوجيا مربوطين بعضهم ببعض، ويدل على أنه البشرية أول ما تجد بحر أيقن أن الناس في أرجاء هذا البحر متواصلين. أول ما تجد بحر أيقن أن الناس في أرجاء هذا البحر متواصلون. جميل؟ طيب، الواقع ممكن تقول بالنسبة للبحر المتوسط هذا التواصل قائم، البحر الأبيض المتوسط، والتواصل قائم في البحر الأبيض المتوسط تجاريا، لكن التواصل في البحر الأحمر قائم عرقيا
وعادات وتقاليد من جميع النواحي. بالنسبة لموضوعنا الذي نتحدث فيه